بشتغل على عرباية فواكه. خلصت بكير أنا على حدود الساعة 2، أنا وطالع على البيت عند الكراج فجأة وقف فان لونه فضي، فتح الباب، نزلوا اثنين منه، خطفوني لجوا. لما خطفوني دغري ضموا لي عيوني، ولما ضموا لي عيوني مسافة الطريق ضلت شيء مليحة، يعني شيء تقريبا الساعة أكلت معنا على الطريق. فجأة وقف الفان، نزلوني من الفان وفوريا فوتوني لجوا. لما فوتوني على الغرفة وقعدوني فكوا لي الضمان على عيوني، كان واحد قاعد قدامي. فجأة أعطاني أوراق كبيرة، أسامي مطلوبين من سلمية. قال لي هدول بدي إياهم منك أنت، شيء 150 تقريبا اسم. قال لي بتساعدني لحتى تجيبني؟ قلت له أنا ما بقدر أجيبن هيك. قال لي معناتها بتختار ثلاث اختيارات، يا الموت يا الفدية يا تساعدنا على شيء. قلت له أنا الموت أول شيء يعني بدك تعمله اعمله، بس إنه فدية حالتنا ضعيفة، ما مو لا يمكن إنك تاخذ منا فدية، وثاني شيء مساعد ما فيه. فجأة أخذوني على غرفة ثانية، لقيت بهالغرفة ثلاث شباب يعني كل تقون هيك كبيرة، وجهن يعني فظيع العادي. واحد بطحني على الأرض، وواحد على اليمين وواحد على اليسار. اللي على اليسار معه جنزير كبير، واللي على اليمين معه كرباج. اكل ضربه على اليمين، يعني ضربه على الكرباج اقلب على اليمين مثلا، اكل ضربه على من الجنزير. صرت اتقلب ضربه الجنزير وضربه هذا، وغير الكهرباء اللي يعطونا اياها. اخذونا بعدين مسا تحت زيتون، صرنا نحفر جوار. هاي الجوار يعني نحفرها، هي مو جوا فردية او هيك، كانه يعني نحن شبعنا التوابيت، وفعلا طلعت التوابيت نحفرها بايدنا. يجوا يقولنا مين ينضم لنا، اللي ما بينضم له يكون ذبحوه او قوصوه براسه قدام عيوننا. يعني قدام عيوننا واحد ذبحوه بالسكينة، والثاني ما طل هيك، ما خلوه يستشاهد، ضربة طلقة من هون طلعت من هون، نزل بأرضه وضربوه طلقة على ظهره. نحن هون انصدمنا، اخذناهن وضميناهن تحت الشجر الزيتون وطميناهن. يعني وحبسونا بغرفة معتمة، معتمة كتير يعني. كل 30 ساعة لحتى يقدموا لنا كاسة مي وشوية أكل. هذا غير التعذيب اللي عذبونا إياه فوق هدول، يعني فوق ما جوعانين. وضلينا على الحالة وفكنا. لما فكنا الجيش العربي السوري عرفنا نحن وين، بأنه منطقة. سألنا شوي المنطقة قالوا لنا هاي خط طملو، ضيعة اسمها خط طملو. والله يحفظ لنا يعني ويخلي لنا إياهن. كنت نازل إجازة ومسكوني بالرقة على استاد الرقة، وقالوا العساكر ينزلوا على جنب ومدنية على جنب. نزلنا على جنب العساكر، قالوا ليش ما انشقيتوا؟ قلنا له نحن ما عم ننشق. نزلوا فينا ضرب واخذونا على المقر تبعهم على المدرسة، كمان ضربونا، ورجعوا حطونا بغرفة وكمان ضربونا وعذبونا، واكل ما في، مي ما في. يعني شو بدي اقول لك، ما في شيء بنوب بنوب. واللي بده يعمل شيء بدنا نقوصه وندفنه هون. صاروا يرجونا انه هون هون نحن ندفن وكذا، واشكالهم كلها بتخوف، دقون طويلة. ويعني شلون بدي لك، يعني ما له علاقة بالإسلام نهائيا. والجيش السوري وشو اسمه حررنا كلياتنا والحمد لله. يعني بعد ما حررنا حتى عرفنا نحن وين طلعنا، نحن بخط طملو. والله غينا الرئيس بشار الأسد وخلينا الجيش. عذبوني بكهرباء وجنازير وقتل، ويعني بكل يعني بكل الأساليب، كهرباء وجنازير وقتل وضرب.